السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي مشاهدين ومتابعين حكايات ألف نونة ونونة، يا رب تكونوا بخير بإذن الله كده وسعادة وراحة بال، ويا رب يريح كده قلوب الجميع بالخير والصحة للجميع، مش لكم بس، يا رب كده اتمنوا للجميع وللناس كلها قبل الإنسان ما يتكلم على نفسه، عشان ربنا يكرمنا كلنا إن شاء الله ويشفي مرضانا ويكرمنا كده يا رب، وكل اللي نفسه في حجة يروحها بإذن الله. واللي نفسه ان يسعد ولاده برضه ربنا يسعدهم له، وان شاء الله ان شاء الله يا رب كده. هو كريم بعباده باذن واحد احد. بقول لحضرتكم بقى ما تنسوش ولا اشتراك ولا لايك ولا شير، وشكرا للمتابعه الجيده. بقول لحضرتكم بقى النهارده ان شاء الله الحوار باذن الله هو مش حوار، هي حاجه في المجتمع واحنا بنبقوا مش حاسين بيها. ناس ياما هنقوله عشان غلاء، لا برضه حتى لو الحاجه غاليه او ناس مش عارفه تعمل معيشتها، لا ربنا بيرزق والله، وربنا بيكرم من الشويه بيبقى كتير باذن الله. بس انتوا يا ريتكم برضه تسمعوني وانا معاكم، خلي بالكم. يعني لان احنا بنبقى كلنا اخطاء كنا زمان، وبرضه لازم ان احنا نعرفوها من بعضنا كده باذن الله. النهارده الحوار ان شاء الله او الكلام باذن الله عن كلمه اللهم احفظنا الحرام. يعني احنا كان زمان نسمع انا كلمه يا ابن، لا مؤاخذه يعني، حد كان يقول يا ابن الحرام. احنا ما بنحبوش الناس اللي تقول كده بصراحه، بس لما كنا نسمعوها من حد كنا نقوله يعني ما كنتش فاهماها. يعني ممكن كنت انا اغلط واقولها ممكن لحد او كده، او حد يقولها لنا عادي، بس احنا لما عرفناها لازم نفهموا الكلام. فانا جيت لما اتشببت بصراحه برضو، احنا واحنا صغيرين في حاجات ما بتعدي مننا بنبقوا مش فاهمينها، عشان ما نكذبوش على بعضنا. دلوقتي احنا اتقدمنا وبقينا في تقدم بالنسبه للداعيات ولازم بنفهموا من بعض كل حاجه، حتى لو مش داعيات. دلوقتي الاسلام فهمنا اكتر، بس برضه فانا ما اتشببت كده ورحت قلت يعني يا ماما مثلا بيقولوا ليه يا ابن الحرام ومش عارفه ايه. انا الواحد حتى مش واخد ان هو يغلط في حد او في عيل، بس برضه في ناس بتغلط بنفس الغلطه دي. فاحنا نعرف ان من الحرام ده اللهم احفظنا، كنا نقوله ان ايه الخطيئه. يعني حد اخطا مع حد، اللهم احفظنا يا رب ويستر ولايتنا ويبعد عننا كل شر، وكل وليه وكل شاب كده العفه في بدنهم يا رب، ومن ضمنهم ولادنا. ان احنا نخاف يعني يروحوا بيوتهم كده وهم الحمد لله سالمين، الاهل تبقى فرحانه بيهم يا رب يا رب يا رب. فاتاري كلمه ابن الحرام واحد قالت لي لا، كلمه الحرام مش الموضوع كده. الموضوع ان ابن الحرام اللي بياكل حرام، اللي بيدخل يعني في بيته اكل حرام. هو ممكن ما يكونش واخد باله او بيحسبها حاجه بسيطه، بس لا لازم يفهم ان مش حاجه بسيطه. واحنا نفهموها لنا ولعيالنا والمجتمع كله المفروض يفهم، عشان في حاجات ياما اخطاء حاصله اليومين دولت وبتزيد، زي اكل الحرام. واي شغلانه، اي شغلانه فيها طبعا اللي بيتقي الله في اكل عيشه، وفي اللي يعني شغال في مصنع، شغال في شركه، شغال في ورشه، في اي حاجه، في بيتقي الله لغايه ما بيموت او لغايه ما بيطلع من المكان ده. في لا، حتى لو صاحب المصنع بخيل عليه او صاحب الشركه او صاحب الورشه، لا المفروض يراعي ربنا. لان الشوايه الايد اللي بقول لكم القرش الشويه سبحان الله ربنا بيزوده بالخير. لما تكوني ماشيه صالحه في انك انت ما بتعمليش غلط. يعني في ناس وانا شفت سمعت برضه عن ناس ياما دلوقتي كمان اخطاء ياما، بس مش هنتكلم عليها حاجات ناس دلوقتي برضه اتكلم. انا بقول لكم خليكم لاخر الفيديو بتبقوا كده، عشان برضه في كلام بيبقى في الاخر يعني على قد انا ما بقوله كده من غير ورقه ولا قلم ولا حاجه. فبرضه اللي بيطلع في اختباري ان انا شايفه الحياه كده. مثل في محل، في مثلا تجاره، حد بيحمل مثلا زيت، بيحمل حاجات زي كده، بيبقى مثلا ممكن من تباع لسواق واقف على الباب، حتى ممكن يكون مسؤول على الباب برضه بيحب الاختلاس، بيبقى كلها يلا ونحطه كام كرتونه كده مش بيتداروا. صاحب المصنع ده يعني صعب معانا شويه وبخيل علينا ومش عارفه ايه. دي بقى اللي هي بتنزل الله يعني اللهم احفظنا. البيوت مش فاهمه كده، الرجاله مش فاهمه كده يا جماعه. انتوا كستات المفروض توعوا. لان برضه هتكلم عن الستات، ان في ستات اسخم من الرجاله في اكل الحرام وما بيعرفوش ربنا. في لا تتابع بقى الست، تتابع الراجل، لان بيفرح بقى ايه. يعني انا قضيتي مثلا 2000 جنيه
لا ده انا جوزي بيجيب لي اخر الشهر اكتر من 2000 جنيه، وخدي يا حبيبتي وضبي نفسك وخدي اتفسحي وخدي. ما بتبقيش عارفه او عارفه وبستعبط. انا بقولها لكم كده، لا، لان اللقمه الحرام بتتعب البيت، مش بتتعبوا كده يا جماعه، اوعوا تفكروا ان بتتعبوا كده عادي، لا، بتدمر البيوت وانت مش حاسه، بتدمرهم، بتخلي مش حكايه اكل ولا شرب، اللهم احفظنا، عيال بتتشتت، عيال مثلا الولاد بيمشوا اخطاء ياما. هي دي هترجعي تقولي في حاجات زي كده، يعني هتقولي بصي احنا دلوقتي الزمن، العيال دلوقتي اتغيروا وحاجات حاصله يعني ياما. لا بس لو انت برضه بتتابعي حاجه زي كده هتحرصي من عيلك، هيفهم انت من نفسك، الله ده بيجيب لي حاجات زياده عن شغله. لا، طالما صاحب مصنع بخيل او جامد، مش بخيل يعني، هم كلهم بيحافظوا على قرشهم برضه، وممكن يكونوا بيديلهم، بس هي الناس فيه بيشبع بسرعه ويقول الحمد لله، وفي لا يا جماعه، لا تحرصي كزوجه في البيت، تاخدي بالك بقى. المفروض ان علشان اكل الحرام ده بينزل، بقول لكم وحش، مش مرض، المرض ده عادي، كلنا عيانين وكل الشعب عيان، روحي المستشفى مش هتلاقوها فاضيه، كلنا ده ابتلاء، او جالت مثلا مشكله جامده ده برضه ابتلاء. لكن الاكل الحرام ده انك انت بمزاجك من تبع لده، وبعدين بيوصل له ايه، يعني جوزك لو هو اللي مثلا اخر واحد، لو هم نصبوا على حاجه او اخدوا حاجه ب1000 جنيه، بترسلوا 1000 100 جنيه او 150 او 100 او 50، ده احنا في الزمن ده يمكن بقى، فده بقى بتبقى غلط. لا، انتوا حتى المصنع لو مش عاجبكم مثلا فلوسه، اخرجوا منه، اخرجوا منه، ما تاكلوش ولادكم حرام. وارجع واقول لكم برضو، الزوجه بقول لكم تبقى عينها على الموضوع ده، لان بتفرح بقى وجايب لها ومومو وجاي وي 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 وي، وفي الاخر حاجه مش نافعه خالص بقى. لازم تحرصي انت كست في البيت، حرصي ان اكلك حرام، كده ده هو ده الحرام، الحرام يعني، فحرصوا برضه منه. عندك برضه زوجه، في زوج بيبقى متقي الله وفي شغله جميل وبيكد على عمله وما بياخدش حاجه من شغله، حتى لو قدامه الحرام ما بيرضاش ياخده. ممكن يشوف حد يقول لك انا مش هقول، انا ماليش دعوه، لما اقع في اما يحطوني في الخطا ده اقول انا ما شفتش، ماليش فيه، او انا شفته وماليش فيه. لكن انت كزوجه، في برضه زوجات برضه ما بيخافوش ربنا، برضه بيروحوا المحلات ياخدوا من المحلات، عن الدوك كمان يومين، عن الدوك كمان جمعه، ده كمان الايجار الحديث اليومين دولت يطمعوا البياع فيهم في ايه، هات النهارده جوز فراخ ومش عارفه ايه وايه وايه، او سوبر ماركت، يفرح مره تانية برضه خد والزياده. لا لا، ده انا فبتبان بقى ان انا ايه يعني، لا ده انا بقى ابقى زبونه عندك ايه، وتيجي بعد كده تمشي وبسبب ايه بقى بعد كده. طب حين نزلت مثلا معيش لو سمحت، طب هو عزته خلاص عارفك بقى ان انت ست، يعني بتجيبي له شغل جامد بقى كل يومين اكل حلو، لان دايما الناس اللي كده بتاكل حلو قوي وبتصرف حلو قوي. انا بقول لكم حاجات على الطبيعه، المهم ان هم يعيشوا، يخربوا بيوتهم مش مهم، ينزل الحرام مش مهم، ده دي والله في ناس حقيقي اهم شيء يتغدوا غدا يكلف ممكن مش قد تكلفه جوزهم. الزوج ده ما بيبقاش فاهم بقى يعني. انا بقول لكم على الاثنين، في ستات اسخن من الرجاله في كده، ما بيحمدوش ربنا، ما بيقولوش الصبح الحمد لله يا ربي على المصروف ان انا امشي نفسي بيه. اقسم بالله، خلي بالكم في ناس بالشكل بس ممكن تكون فلوسها بسيطه وعايشه ببيت بسيط وبصوا وكده، بس ماشيه برحمه ربنا وتقول الحمد لله. وبعدين اهم شيء ان يكون ربنا راضي عنك في كده، انت مش هتقبلي الحرام، ربنا هيديك اكتر. والله العظيم انا بتكلم بجد، في ستات بياخدوا فلوس بسيطه وفي الحياه عندي، يعني اقول لك ولادي، جيراني، صحابي، بلاقي في ناس فلوسهم مش قوي، بس ما شاء الله باينين واضحين ان هم معاهم فلوس ياما شكليا، لبس، ليه بيحمدوا ربنا بيقولوا الحمد لله. لكن اكل الحرام ده حرصوا منه، كل واحده لازم تحرص منه، ونعلمه عيالنا مثلا بتخطأ بتجيب حاجه برضو من مدرسه من عيل، لا ما تقوليش ان ده كراس، والله حتى بقولها لعيالي، لا ما تقولوش انه كراس، ايه كراس يعني يا اختي، ما انا ابني برضو ما بيروح ما كراس بيضيع منه، لا علميه، طب انت جبته ليه،
جايز جابه غصب عنه. طب الصبح تجيلي الميس. لازم كده يا جماعه، لازم نفهموا عيالنا. والله انا الاخطاء دي عندنا في الحياه حقيقي، فحقيقي ومحدش في الغنيين وفي الفقراء. الغلطات دي ياما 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 في الغني وفي الفقير. فاحنا لازم نعلمه بعضينا، مش عيب. والله العظيم انا اعرف ستات فعلا كده، يعني اللهم احفظنا ويهديهم قبل ما ماتوا. لاني لازم نقول ربنا يهديهم قبل ما ماتوا، عشان ما يبقوش ما يعني ماتوا وما حتى ما قالوش لربنا ما تزعلش مننا او يندموا. لا، بياكلوا ويشربوا مش بيهمهم، ويجيبوا احلى فراخ واحلى، وتقول لك اكلنا وهي تبقى باختلاس زي كده. مش الراجل بس، لكن انا بنبه كل ست لو بتلاقي جوزها من اللي كده، مصنع مثلا علف، مصنع حلويات، اي حاجه بيجوا يعرفوا ان هم بياخدوا. لان خلي بالكم دلوقتي كمان مش الفقراء بس، ده المشكله في الكبار، في رجال الاعمال الكبار اللي بيبقى معاهم وحلوين وبرضه بيختلسوا في حاجات زي كده. هي حاجات حاصله اليومين دولت ياما، بس انا مش قادره اتكلم عليها الا لما يطلع ان الحوار مظبوط، عشان حرام في اي مكان، او الحرامي بجريمته، او الحرامي لا مؤاخذه بسرقته اللي هو اخدها. لا، ما نعرفه برضه واللي يبقى عملت ايه وكده اعرف اتكلم. لكن انا اتكلم بدون ان انا لسه يعني الحاجه ما ظهرتش، لا، عشان حرام. عشان حتى اولادنا احنا بنعلمه اولادنا، يعني لا اهو بنقول لهم حرام لا او كده، برضه نفهمهم ان احنا ما نظلموش لما نشوفه. لان دلوقتي بلاوي مش في الفقير بس، بقول لكم في الغني كمان جاي له طمع. انا عندي بس عايز تاني، وانت هتموت. الطماع ده هيموت ومعاه ياما. بتسيبهم لمين؟ بتسيبهم الكنزي زي ما بيقولوا للنزهه، بتسيبهم لناس انت اخطأت كده، وهتعيش طول عمرك في المنامه بتاعتك دي، او التربه، يعني احنا بنقول التربه عندنا، تتعذب ومش همك العذاب. فانا بفهمكم اكل الحرام يخلي بالكم. اوعوا او حد يديكم شنطه خديها والنبي امانه عندك لحد فيها حاجات، قول لها افتحيها قبل ما تعملي برضه، وبرضه تبقي خايفه ان عيل يمد ايده ياخد حاجه. ما تفتح يعني انت، عشان انت ما تفتحهاش خالص، علشان برضه او مثلا عيل اخد حاجه منها، مش الواحده بتتحرج تقول ان كان لا انا كانت غير كده، كان كذا وكذا. طب انا هقول لها على حاجه؟ لا، لان في ناس عندهم الاكل الحرام ده عادي عادي. فينا الشر، اللهم احفظنا يا رب. والله حقيقي يا جماعه، وانا عايزاكم هتقفل الفيديو ده وهتقولوا فعلا الست دي بجد فعلا اكل حرام ياما ياما ياما. ما كنتيش توعي عيالك من دلوقتي. ايوه، مش حكايه قلت لكم ان اخطاء ان يا اولاد الحرام اللي كان خطيئه، اللهم احفظنا، لا، دي بتتقل اللي هو اكل الحرام. كان الخطيئه دي ربنا هو يتولاهم من عنده يا رب، ويستر ولايتنا. فاحنا بنفهمكم يا جماعه، حرصوا. ابنكم ماشي معاكم في سكه خطف حاجه من حاجه علموه. لا، ازاي؟ والله العظيم 3 لو باكوا شيبسي فهموه. لا، ازاي مديت ايدك وانت ماشي؟ لان في عيال بتعمل كده، اطفال. ما يعني احنا برضه بس احنا المتابعه من الكبار. يعني انا حتى لما بعلم دلوقتي عيالي بيبقوا مستقالي برضه زعلانين ان يا ماما انت يعني انت في زمن كنتش غير الزمن. لا، انا ما كنتش زمن غير الزمن. الزمن هو احنا اللي ما نتغيروش. هو في اللي بيسرق، وفي اللي بيقتل، وفي اللي بيخطف، وفي اللي اكل الحرام. لا، لكن احنا نوعوا بعضنا. اللي مش فاهم يفهم يا جماعه. لان انا ست دلوقتي مش صغيره برضه الحمد لله. لازم برضو نفهمه بعضنا والله. وبعدين انا بعتبركم ولادي، يعني انا كل اللي بيستمعني دلوقتي من سن العشرينات، يعني انا الحمد لله برضو في متابع عليا بيشوفني برضو ان من سن من سن 18 لطالع. فحمدا وشكرا لله ان مثلا مش ان لا الصغيرين بيهملوني، لا، انا مبسوطه من كده. الحمد لله ان من سن الصغير لحد السن الكبير، دليل ان مقتنعين بكلامي. وحمدا وشكرا لله، لان والله انا باخلاص. انا بصوا انا بطلع والله ربنا هو اللي عالم بيا، بس انا لقيت المجال ده ان بقدر ادافع عن الناس برضو، وان انا اتكلم كلمه كويسه، افهم الناس. مش عيب يا جماعه. مداعيات بتطلع بتتكلم ليه؟ بتفهم الناس الدين. انا بفهم منهم. انا مثلا بفهم في الدين اول الحرام والحلال، وبص وبركز وانا بقرا سوره البقره، سوره ال عمران فيها ايه بالتفصيل، بس ما بعرفش اتكلم زي الداعيه.
يعني انا ناس ياما بيقولوا لي يا، قلت لهم لا ممكن اتلخبط في كلمه، لكن هم ما شاء الله عليهم بيبقوا واخدين طبعا برضو شهاده من الازهر كده وجمال كده، وبيبقوا فاهمين الكلمه بتتقال ايه، لان احنا ممكن كلمه تقع مني، فانا لا، ان وقعت يبقى انا كده اتهزيت، لا يبقى انا اتكلم عن الحياه بس. لكن الدين لازم نفهمه بعضنا حاجات البسيطه. اكل الحرام غلط غلط غلط، خلي بالكم. اي حد يحس ان بجوزه بيجيب حاجه تزوير من شغلته، لا بالسلامه يا حبيبي. انت عارفه انا في كده بقى، يعني دايما اقول لكم حافظوا على بيتكم، لا يبقى انت كده اكلك حرام، يبقى انا اولادي هيبقى حرام. حرام ايه؟ مش حكايه بقول لكم مرض، شيلوا المرض ده كله، ده ابتلاء، شيلوا ابتلاء. ظلم شيلوا برضو ان هو مكتوب ان حد ظلمكم وربنا هيعفي عنكم في الاخر، لكن ده ما ينفعش. لا لا، لازم نحسسه الراجل ان لا، الشويه في ايدينا ياما، والله داخل بالبركه في ايده بسيط. ربنا بيخليكي تجوزي عيالك، بيخليكي تعيشي الحياه، بيخليكي تعرفي تعلمي عيالك، وانت يعني حتى لو في زنقه بتبقى كويسه، حتى لو انت مش قوي بتبقي كويسه. في ازمه قوي، سبحان الله سبحان الله، والله والواحد يعني مر بيها، وتلاقي ربنا جاب لك كده حاجه بنتك كده بحاجه جميله، بارتياح كده نفسي، تبقيش قاعده متضايقه انا ما كانش معايا ومتضايقه، لا ربنا خلاكي اتنصفك. هو دي النصفه اللي من عند الله، ساعه انك انت جوزك ما بيجيبلكيش حاجه حرام من بره، فحمدا وشكرا لله. بس مش هقدر اقول لكم غير كده. وانتوا يا متابعين يا جمال حبايبي وقلبي، وقولوا برضو انا كلامي غلط ولا صح، علشان برضو انتوا زي بناتي كلكم، ولازم اعلمكم زيكم زي اولادي، ولا زي ما بقول لهم. بس وشكرا لكم كده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.